الله الرحمن الرحيم. بسم الله. وهذا هو السحر. لا يا ابو سلطان، الله يرعاك فكني، الله يوفقك. لا يا ابو سلطان، هذا قماش وسط بنايم. لا يا ابو سلطان، العالم. لا يا ابو سلطان، لا يا ابو، لا حفاظتها. اغمى عليك. ابو سلطان اغمى عليها. ما عليها خلها. الحيض حقه في دم. حسبي الله. حسبي الله. هذا هو السحر. صور لنا. أعطنا حاجة. خلنا بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أعطنا حاجة للزبائن. عود. الآن أمام هذه الفتاة وإن شاء الله هي بخير وصحة وعافية. ورجعت إلى أهلها سألنا عن الله سبحانه وتعالى. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي معكم أخوكم القوي. الله يفرج همكم إن شاء الله. هذا هو الوجه هذا؟ يعني هذا يا ابوي. لا عود. عود يا سلطان. عود الله يهمك. شفتيه؟ الله يحفظك. فوق الحيط. خلاص خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. ليحق الحق ويبطل الباطل. ليحق الحق ويبطل الباطل. ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. ولو كره المجرمون. ولو كره المجرمون. ولو كره المجرمون. ليحق الحق ويبطل الباطل. ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. ولو كره المجرمون. ولو كره المجرمون. ليحق الحق ويبطل الباطل. ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. ولو كره المجرمون. ليحق الحق ويبطل الباطل. ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. ولو كره المجرمون. ليحق الحق ويبطل الباطل. ولو كره المجرمون. ولو كره المجرمون. ولو كره المجرمون. ولو كره المجرمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر. كيد ساحر. ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. ولا يفلح الساحر حيث أتى. فالعطف سحر العطف سحر العطف سحر العطف سحر المحبة سحر المحبة سحر المحبة. اللهم احللها اللهم احللها اللهم احللها اللهم احللها اللهم احللها اللهم احللها. تحرق بإذن الله بإذن الله. تحرق تحل بإذن الله تعالى. بإذن الله تحرق. الرب يلعنك يا عبد الرزاق. الرب يلعنك. تحرق بإذن الله. الرب يلعنك. اعقب ولا كلمة. ما أبغى أسمع كلام شرك. باسم مريم العذراء. ما أسمع كلام الشرك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك. لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. حسبنا الله ونعم الوكيل. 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 حسبنا الله ونعم الوكيل.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين إن الله لا يصلح عمل أنا كلك أنتوا وياه مكتوب اسمعكم هنا مكتوب هي عتاد وبعنا السليمة. اي عانى هي لكن الله الحمد لله اللي رد كيدهم في نحورهم. اللهم لك الحمد والشكر. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا إن الباطل كان زهوقا إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا إن الباطل كان زهوقا. قل موتوا بغيظكم قل موتوا بغيظكم إن كيد الشيطان كان ضعيفا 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 إن كيد الشيطان كان ضعيفا. السحر الأسود حسبنا الله ونعم الوكيل. هذا السحر الأسود حسبنا الله ونعم الوكيل. لكن الحمد لله فضل الله سبحانه وتعالى فضل الله سبحانه وتعالى نحل بالشرك. الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله. هات السكين قطع حسبنا الله. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا إن الباطل كان زهوقا. قل موتوا بغيظكم فما له من قوة ولا ناصر